يا الله. السلام عليكم شباب. كناري شيرازي فول الفول، هاي مثل ما شفت قرايته، واللي يشتريه يجي هنا يسمعه يا الله ياخذه. هاي قراية الطير. سعره 35,000، مكان بغداد الحسينية مال راشدية، وراح اخليكم الرقم مالتي بالوصف، اللي يحب يشتري يتواصل وياي، وان شاء الله ما اقصر ويا طير فول الفول.